مساء الخير أصدقائي، شلونكم؟ شلون أخباركم؟ احنا هسه بمحمية مع الحيوانات قريبة على مواصفة. هذا غزال؟ الغزال؟ روتا برهومي. هذا القطار حبيبي فروته. ايه هاي حديقة حيوانات صغيرة. هسه بعدين اوديك مع الكبيرة. هاي مسموح هون التصوير، مسموح تشتري. شنو هاي حيوان؟ هذا هاي فوق كده طعمه؟ ها؟ إبراهيم هاي محمية بادية. يا أبو صابر، ما تعرفون أبو صابر؟ مراد هذا في العراق يسمونه أبو صابر. سيف أبو صابر. وإبراهيم نحن سمينا أبو صابر. إبراهيم بابا يعجبك أبو صابر؟ حلو أبو صابر؟ ها؟ ها بابا ما شايف دجاجات؟ وين؟ ايه دي. تعال الساعة خلينا من هوني. تعال هاي فروجة. هاي في طاووس ياخذ طاويس. تعال شوفوا هذوكم ملونين. شوفوا حلوين. تعال هذا ابو صابر صغير. تعال مراد، هذا ابو صابر صغير. هذا اسمه جحش. هذا كر. كر. طعمه حشيش. طعمه لا تخاف. طعمه لا تخاف. ايش بيك؟ جيب انا طعمه. طعمه ايش بيك؟ لا تخاف مراد. طعمه هذا ما يأذي. ياكل اصبعتي. لا ما ياكله. جيب انا طعمه. جيب انا طعمه وياه. طعمه؟ بس انت طعمه وحل. تعال ابو صابر. خوش ولد هذا. برافو دفعنا 12 وصورنا مع ابو صابر. هون سعر التيكت الفاميليا ب 12 يورو. اي معز. هلا ما تخوف. طعموها ما تخوف. أنا أجيب لها هسه. جيبي لها
يا أخي مراجعة شلون مخلينهم ديكورات، خلوا لهم بلديات حتى يلعبون وينطون. ايش بينو ايش بينو؟ ايش بيك زعلانة؟ شعر زعلان ايش بينو؟ هذا عصبي صياد. ايش بيك؟ ما حد يصور معاك؟ اليوم لا اشترك على اليوتيوب. اليوم تنزل على اليوتيوب. يلا تعالوا تعال عفونوا زعلان غيش. ابراهيم تعال. هاي لك ايش اسمه قصة حياته، يعني يعيش شد أعمارهم أوزانهم. يا زعلانة. هذا كبش بابا فين مالك كله أبو الذيل. بابا شوف طخه حلو عجبك؟ لا ما يعمل شيء، خروف هذا حبيبي. هذا طلي. اشوف مرات واحد يقول لك يوطلي. حيواني فيران. اريد اروح عليهم. وين قلبتي عليهم؟ ها؟ قلبتي عليهم؟ وين؟ قلبتني طمش على ذاك الغزال اللي تعال شوفونه. اسمعي بين. ها؟ تعالوا شو عليهم ولا على القار. تعالوا القار تقطع خلينا رايحين على الصبا تعرفوني منو؟ حشيش علينا انا ما يطعمهم. زعل منه؟ مراد ايش منو ذو الطعمون؟ ابو صابر؟ ماما نروح ونرجع نجي على ابو صابر. الاولاد حبونه لابو صابر. حبيتموه؟
اجيب لكم منه على البيت. دير بالك مكتوب. هادي طعمونه، لا تخافوا، ما يخافوا بكويت، ما يخاف، ما يعرف. شوفوا شوف طقطونه نص. اجيب لكم منه. شكله يحب هاندبول ما مثلي. هاندبول مثله. هاي ضلمة ماله. يلا شو خلينا نكمل فرتنا، يلا يا اولاد. وين انا؟ يحب طعمون. مراد اخونا يقول لك اختن اسير كونن. إذا كونن بايسي. يعني شنو؟ يعني يتكوني يعضود. يعطيه عض؟ انا اخاف. انا بس لا يعضك، واذا عضك